أحسن الله إليكم شيخنا. هناك من يبحث، بعض الشباب وفقهم الله، يبحثون عن إعفاف أنفسهم بالزواج، فبعضهم يمضي أيام وبعضهم شهور وبعضهم يكثر البحث عن الزوجة ولكن لا يتيسر له، فقد يسيء الظن بالله سبحانه وتعالى أو بحكمه أو بقدره، ويقول ما السبب في أني كذا وكذا، أو يبحث سنة سنتين ولا يحصل له أمر. فما توجيهكم لأمثال هؤلاء؟ توجيه لمثل هؤلاء أن يعلم أن الله تعالى أرحم به من والديه، من كل أحد، بل من نفسه، وأن الله تعالى قد يؤخر الأمر لحكمة يريدها، أنه لا يناسب في هذا الوقت، أو ليفتح عليه بابا من أبواب الفضائل حتى يرسخ فيه، أو لغير ذلك من الاعتبارات. فالله تعالى حكيم عليم حكيم، يضع الأمور مواضعها اللائقة به، مثل ما أنه تعالى يمن بالصحة على من يشاء وبالسقم على من يشاء لحكم حتى لا يفسد عليه دينه، كذلك يمن بالغنى على من يشاء وبالفقر على من يشاء لحكمة حتى لا يفسد عليه دينه. فالله تعالى طبيب خلقه وارحم، ولا يحل لمؤمن بالله تعالى ودينه ورسوله صلى الله عليه وسلم أن يسيء الظن بالله تعالى لحظة واحدة، بل يسيء الظن بنفسه هو، ويكون في باله احتمال أن الله أخره لخير، ويلح على الله تعالى بالدعاء، حتى جاء في بعض الآثار أنه يدعو الرجل الصالح أو الشخص الصالح من رجل أو امرأة، فيقول الله تعالى لجبرائيل عليه السلام لا تعجل بقضاء حاجته فإني أحب أن أسمع صوته، لأنه يثني على الله تعالى ويدعوه. وإذا دعا الفاجر يقول الله تعالى لجبرائيل عجل بقضاء حاجته فإني لا أحب أن أسمع صوته. من ذلك يتبين الإلحاح على الله تعالى بالدعاء، والله يحب الملحين سبحانه وتعالى، ويتبين المستعجل الذي يريد أن تأتيه الدنيا على ما يريد. الدنيا ليست بيده، بيد الله مدبر الملك والملكوت.